نساء ارتبطت أسماؤهن بالرجل الأشهر في هذه المرحلة، الدب الروسي الذي يتحدى كل دول العالم اليوم. عشيقة حولها من لاعبة إلى أكثر النساء نفوذا في روسيا، وحسناء تحملت مسؤولية حماية الرجل الأول في روسيا، وحارسة خزائن القيصر، المرأة الأكثر نفوذا في العالم، وصحفية تحدته على مرأى من الجميع. تتابعون في هذا الفيديو قصصا مختلفة عن نساء حول بوتين. آنا ريمونتسوفا، جميلة روسيا المتفردة. اسمها آنا ريمونتسوفا، ولدت في مدينة كاترينبورغ الروسية. تنتمي لعائلة جميع أفرادها تقريبا يعملون في الجيش الروسي، إذ خدم والدها في الجيش لأكثر من 30 عاما، ووالدتها أيضا عملت لفترة في الحرس الرئاسي، كما عملت في سلاح العسكرية الروسية. في تناقض يبدو غريبا، لم تكن هذه المرأة مجرد حارسة ومقاتلة شرسة، بل كانت أنثى رائعة الجمال، حصلت على عدة ألقاب جمال، منها لقب ملكة جمال روسيا، وفوزها أيضا بلقب ملكة جمال الحرس الوطني، وهو حرس شكله بوتين وقوامه 340 ألف فرد. لقبها الروسيون بعدة ألقاب، منها حسناء الشرطة وفاتنة الحرس الوطني، خاصة بعد فوزها بأول مسابقة لجميلات القوات المسلحة الروسية، والتي شاركت فيها نساء القوات المسلحة صورهن، إذ حصلت آنا على أكثر من 57 ألف صوت. الحسناء والوحش. منذ طفولتها كانت آنا تحب التدرب على القتال، وأحبت الألعاب القتالية، وأتقنت إطلاق النار والتصويب في سن مبكرة جدا. كذلك امتلكت قوة جسدية كبيرة بشكل لافت، ومع كبرها أرسلها والدها لمدرسة متخصصة في تعلم القتال، فحصلت على المركز الأول، ثم التحقت بمدارس قتال الجيش الروسي، وقد لفتت أنظار مسؤولين رفيعين فأخضعوها لتدريب متخصص، ثم ألحقوها بمركز الأمن القومي الروسي الكي لتصبح بذلك أصغر عميلة سرية في واحدة من أقوى المنظمات العسكرية في العالم. وفي مسيرتها تفوقت على رجال كثيرين ولم يستطيعوا الصمود أمامها، حتى قيل أنها أثناء عملها في حراسة مسؤول روسي رفيع هزمت 13 رجلا لوحدها حاولوا الهجوم على المسؤول الذي تحرسه، ما أكسبها شهرة واسعة، فاختارها الرئيس الروسي بوتين لتكون ضمن فريق الحماية الخاص به، وكانت المرأة الوحيدة في ذلك الفريق. أنقذت حياته فطردها. كعادتها طوال حياتها أبدعت آنا خلال وجودها قرب الرئيس الروسي، وكانت الوحيدة التي ترافقه دائما. ومن أحداث الاغتيالات التي استطاعت إحباطها حين كشفت وجود رجل متنكر بصفة صحفي خلال جنازة حضرها بوتين، لكنه كان يخطط لاغتياله، وبفراستها وقوة ملاحظتها استطاعت آنا كشفه بسبب نظراته وتصرفاته المريبة، وبالفعل تم القبض عليه ليتبين أنه قاتل مأجور. وفي حادثة أخرى اقتربت سيارة من موكب الرئيس واندفعت حول سيارات الموكب، ولم يستطع أحد إيقافها حتى بات المشهد خطيرا جدا. وفي اللحظة التي خرج فيها القاتل من السيارة لاغتيال الرئيس انقضت عليه آنا وأردته قتيلا. بعد كل ما فعلته آنا وخدمتها للرئيس لسنوات، تفاجأ الروسيون بخبر طرد بوتين لها من حرسه، وبينما قالت الصحافة أن الرئيس قرر منحها فرصة للاهتمام بحياتها الشخصية التي أهملتها تماما في ظل اهتمامها بمسؤولياتها، ظهرت شائعات حول خيانتها لعملها وتورطها بأعمال مخلة. أما السبب الذي ظهر أنه الحقيقي فهو نشرها لفيديو من داخل مباني الخدمات، والذي ظهرت فيه المباني المغلقة لقوات الحرس الوطني، وهو تصرف غير مقبول أبدا، ويعد جريمة بحق سرية الجيش، استحقت آنا بسببه الطرد من عملها. أما هي فقد صرحت بأنها كانت ضحية تحيز جنسي في الحرس الوطني. ومهما كان سبب طردها
فقد بقيت بصمة هذه المرأة عالقة في أذهان بوتين والروسيين جميعا. فما رأيك بهذه المرأة؟ ولماذا طردها بوتين فجأة؟ إلينا كابايفا، الحسناء التي فتنت بوتين. ولدت إلينا كابايفا عام 1983 في أوزباكستان، والتي كانت جزءا من الاتحاد السوفيتي، وقد نشأت في عائلة رياضية. فوالدتها لاعبة كرة سلة روسية مشهورة هي ليبوف كابايفا، ووالدها مارت كاباييف اللاعب في فريق باختاكور الروسي لكرة القدم. واختارت السير على خطى والديها، فدخلت عالم الرياضة لكن من باب مختلف، إذ احترفت الجمباز منذ طفولتها، وهي ما تزال في الرابعة من عمرها آنذاك. وحين بلغت 12 اصطحبتها والدتها إلى موسكو لتتابع تدريباتها مع مدربين محترفين. وبالفعل فازت بلقب بطولة أوروبا في الجمباز ل4 مرات، ودخلت موسوعة جينيس كلاعبة الجمباز الوحيدة التي تحصل على هذا اللقب، ولم تكن قد تجاوزت 15 من عمرها حينها. وتقول المصادر إن هذه الشابة أحدثت ثورة حقا في رياضة الجمباز الإيقاعي بأوروبا، لكنها اختارت ترك هذا المجال وتوجهت منه إلى عالم السينما، حيث لعبت دور النينجا في الفيلم الياباني ريد شادو، كما اختيرت كوجه إعلاني في الكثير من الإعلانات التجارية. كذلك شاركت إلينا في البرنامج الأسبوعي سبورت أمبر على القناة الروسية السابعة. جددت شباب بوتين. منذ طفولتها كان لإلينا نشاطها السياسي، حيث بدأ اسمها يظهر كناشطة سياسية عام 2001، وكانت آنذاك قد أتمت للتو عامها 18، ثم أصبحت عضوا بارزا في المجلس الأعلى لحزب روسيا. بعدها بعامين أصبحت الرياضية السابقة عضوا في الغرفة العامة للاتحاد الروسي القائم على دعم الأعمال الخيرية والصدقة والعمل التطوعي، لتكون الخطوة الأبرز في حياتها السياسية بدخولها مجلس الدوما في اجتماعه الخامس. وعام 2007 تم انتخابها نائبة في البرلمان عن حزب روسيا الموحدة. كانت امرأة بإرادة جامحة لا يوقفها شيء ولا تضيع وقتها أبدا. ربما هذا ما جعلها تفتن رجلا يصعب أن يعجب بأحد بسهولة. وفتحت عنوان فضيحة من العيار الثقيل بدأت أخبارها تنتشر عام 2008 عن علاقة هذه الشابة الناجحة بالقيصر الروسي فلاديمير بوتين. فما هي تفاصيل هذه العلاقة؟ عام 2008 وتحديدا في شهر أبريل، نشرت صحيفة مراسل موسكو مقالا عن حفل زفاف أسطوري سيجمع إلينا وفلاديمير بوتين، لينتشر الخبر كالنار في الهشيم في روسيا وأوروبا كلها. وترافق الخبر مع فضائح مدوية طالت الحبيبين كادت تؤدي لإغلاق الصحيفة بعد تكذيب من مكتب بوتين لكل ما جاء في الخبر. لكن يستحيل أن يظهر دخان بدون نار، خاصة أن الدخان بدأ يحيط كثيرا بالرئيس وعشيقته. وكانت الصدمة المدوية لروسيا كلها حين أعلن الكرملين فجأة في منتصف عام 2013 خبر طلاق فلاديمير بوتين وزوجته ليودميلا بعد زواج دام 30 عاما. وأرجعت الصحافة سبب الطلاق إلى العلاقة الغرامية التي باتت مكشوفة للجميع بين الرئيس ولاعبة الجمباز التي تصغره ب30 عاما. ومع نهاية عام 2013 تطورت الشائعات إلى أن العشيقان تزوجا بشكل سري في دير إيفرسكي في فالداي. ومرة أخرى نفى المكتب الصحفي الرئاسي هذا الخبر. أولاد غير شرعيين. سنوات طويلة لم تهدأ الأخبار والشائعات حول الثنائي، والتي عمت الصحف ومواقع الإنترنت. وقد وصلت الفضائح التي طالت القيصر والحسناء إلى درجة أن قيل إن إلينا أنجبت لبوتين وريثا غير شرعيا، وذلك بعد ظهورها في صورة مع طفل
قالت هي فيما بعد أنه ابن أخيها. ومع انتشار الشائعات والأخبار رد بوتين شخصيا في مؤتمر صحفي في إيطاليا قائلا: هناك حياة خاصة لا يسمح لأحد بالتدخل فيها. وبعد ظهور تقارير تشير إلى أن إلينا أنجبت توأما لبوتين، اضطرت للخروج برد هو الأول لها بعد سنوات، إذ كتبت على صفحتها الشخصية: عندما أصبح أما وهو ما لم يحدث بعد سأكتب عنه بالتأكيد. على كل حال، شكرا لكل من هنأني وقلق علي. كان ذلك عام 2019 بعد انتشار أخبار عن إنجاب إلينا لتوأمين في مستشفى موسكو، وقد اختفت العشيقة المثيرة بعد ذلك لأكثر من عامين، لتظهر فجأة عام 2021 بعد كثرة الأخبار التي تتحدث عن اختفائها وانقطاع وسائل الاتصال بها ومطالبة الروسيين بمعرفة مصيرها. لم تتوقف الفضائح التي طالت إلينا عن علاقتها بالرجل الأهم في روسيا وربما أوروبا كلها اليوم، بل طالتها فضائح مالية بعد أن كشفت ملفات الضرائب حول المسؤولين البارزين في روسيا أن إلينا تتقاضى راتبا ضخما يصل إلى 785 مليون روبل روسي، أي 7,700,000 دولار أمريكي، وهو ما يعادل 7 أضعاف راتب المسؤولين الكبار في روسيا. كذلك فإن إلينا تترأس اليوم مجموعة إعلامية تابعة للكريملين، والتي تعد الإمبراطورية التلفزيونية والإذاعية والصحفية الأهم في روسيا. وقد أثيرت تساؤلات كثيرة من معارضين روس حول السر الذي يجعل هذه الشابة تصل لما وصلت إليه في روسيا رغم صغر سنها وقلة خبرتها، وأرجع ذلك فقط إلى دعم القيصر الروسي لها، والذي عرف دائما بالتكتم عن أخباره الشخصية، خاصة علاقاته الغرامية، إذ أن لديه ابنتين شابتين غير شرعيتين أيضا، لكنه يتجنب الحديث عنهما ويخفي شخصيتهما ببطاقات هوية مزورة. برأيك، هل تستحق إلينا لقب المرأة الأكثر حظا في العالم بعد علاقتها بفلاديمير بوتين التي فتحت لها أبواب الشهرة والسلطة والمال؟ إلفيرا نابيولينا، المرأة الأكثر نفوذا في العالم. امرأة ذات مكانة صغيرة ومتعاطفة، كلامها رقيق وصوتها يكاد لا يسمع. خشي الليبراليون الذين اختاروها لقيادة اقتصاد روسيا أن تكون لينة جدا، خاصة أنها اختيرت بعد حرب طاحنة مع الشيوعيين أصحاب الطراز القديم الذين كانوا يفضلون سياسة نقدية فضفاضة للغاية، بينما اتجه الليبراليون نحو سياسة نقدية صارمة لإبقاء التضخم بعيدا، لتصبح بعد اختيارها أول امرأة تدير بنكا مركزيا لدولة من دول مجموعة الثمان، سرعان ما أثبتت جدارتها وقادت روسيا في أحلك الظروف وأصعبها، وتحت قيادتها أصبح البنك المركزي الروسي صاحب أكبر مخزونات العالم من العملات الأجنبية والذهب، واتخذت إجراءات صارمة ضد المقرضين ليتجه التضخم إلى أدنى مستوياته في تاريخ روسيا ما بعد الاتحاد السوفيتي، كما رفعت البنك المركزي الروسي إلى مستوى المعايير الدولية بعد أن أغلقت حوالي 500 بنك روسي ملتوي من خلال سياسة نقدية صارمة شبهتها رئيسة البنك المركزي الأوروبي كريستين لاغارد بقائد الأوركسترا العظيم. واليوم تقود روسيا في أصعب مرحلة لها منذ عقود، فهل تنجح بإخراج روسيا من أزمتها الاقتصادية بعد أن أجبرها بوتين على ذلك؟ حارسة الخزانة الروسية. ولدت إلفيرا نابيولينا في أوفا باشكورتوستان في 29 من أكتوبر عام 1963 لعائلة تترية. كان والدها يعمل سائق حافلة بينما عملت والدتها في أحد المصانع. أظهرت نابيولينا قدرات عقلية متميزة في مرحلة مبكرة من حياتها،
وتخرجت من المدرسة بدرجة ممتازة، لتبدأ المرحلة الجامعية في جامعة موسكو الحكومية وتتخرج عام 1986. بعد 5 سنوات بدأت حياتها المهنية في اتحاد العلوم والصناعة لدى الاتحاد السوفيتي. في عام 1994 انتقلت إلى وزارة التنمية الاقتصادية والتجارة، وارتقت هناك إلى منصب نائب وزير. جاءت نابيولينا من المؤسسة الاقتصادية الليبرالية في المدرسة العليا للاقتصاد، حيث كان زوجها ياروسلاف كوزومينوف رئيسا للجامعة لما يقرب من 3 عقود. وفي عام 2007 أصبحت وزيرة التنمية الاقتصادية، وبقيت في المنصب مدة 5 سنوات، وكانت واحدة من 6 شخصيات حكومية بارزة رافقت بوتين للعودة إلى إدارة الكرملين بعد انتخابه رئيسا لروسيا لولاية ثالثة، حيث قام بتعيينها مستشارة له في الشؤون الاقتصادية. في عام 2013 ترأست البنك المركزي الروسي، ومنذ ذلك العام أصبحت من أكثر المسؤولين شهرة على المستوى الدولي في حكومة بوتين، لتصنفها مجلة فوربس كواحدة من أقوى النساء في العالم. وفي عام 2017 اختارت مجلة ذا بانكر نابيولينا المصرفية المركزية لذلك العام في أوروبا. الحرب الروسية الأوكرانية. بعد بدء الحرب الروسية الأوكرانية اتجهت إلفيرا نابيولينا إلى الاستقالة، لكن بوتين أمرها بالبقاء وجدد ولايتها لمدة 5 سنوات إضافية، وتركت لتتولى إدارة تداعيات الحرب التي دمرت وبلمح البصر كل الجهد المبذول. وتلاشى إرثها في غضون ساعات بعد أن فرضت العقوبات حصارا على الاقتصاد الروسي. واجهت إلفيرا هذه العقوبات بمضاعفة سعر الفائدة الرئيسي، وفرضت قيودا على رأس المال لوقف تدفق الأموال إلى الخارج، لكن الضربة القاضية كانت تجميد أكثر من نصف احتياطيات البنك المركزي، والتي تجاوزت 600 مليار دولار، وهذا ما تم اعتباره كثغرة لا تغتفر في مسيرة إلفيرا، التي كان يجب عليها أن تجهز روسيا لمثل هذه العقوبات. لكن المسؤولين الروس الذين تقع عليهم المسؤولية أيضا اعترفوا أنهم لم يتوقعوا أن يتجه المجتمع الدولي إلى هذا الخيار. كانت الأزمة التي أعقبت ضم بوتين لشبه جزيرة القرم في عام 2014 أكبر اختبار لعزيمة نابيولينا في السوق الحرة، بعد أن نجحت بمحاربة ضوابط رأس المال وحرارة الروبل. ومن خلال هذه التجربة الناجحة في إدارة الأزمة أصبحت إلفيرا المرأة الاقتصادية الأشهر في العالم، ولأجل ذلك أجبرها بوتين على البقاء في مركزها. فهل تنجح إلفيرا بإدارة الأزمة الاقتصادية الحالية؟ وبرأيك هل تلجأ إلى خيانة بوتين والهرب خارج روسيا، خاصة أنها لم تعلق على قرار التجديد الإجباري لها حتى هذه اللحظة؟ أخبرنا رأيك في التعليقات. ماريا أوفسيانيكوفا، روسية شغلت العالم. جميع من يعرفون ماريا أجمعوا على أنها أبعد ما تكون عن السياسة، فهي أم لطفلين وامرأة عادية تعشق تربية الحيوانات الأليفة وتحب السباحة. لكن فجأة أصبح اسمها يتردد على نشرات الأخبار وفي خطابات الرؤساء العالميين. فلماذا كل هذه الضجة؟ ماريا أوفسيانيكوفا صحفية روسية أصبحت حديث الساعة منذ يوم 15 من مارس عام 2022، حين قطعت الصحفية بث القناة الأولى الروسية التي تعمل بها، معلنة أمام ملايين المشاهدين رفضها للحرب الروسية الأوكرانية. وقد وقفت وراء مذيعة الأخبار وهي تصرخ بصوت عال: أوقفوا الحرب لا للحرب. وحملت لافتة كتب عليها: لا تصدقوا الدعاية، إنهم يكذبون عليكم هنا، لينقطع بث الأخبار وتختفي الصحفية عن الأنظار بعدها. وقد دام اختفاؤها 15 ساعة. لم يجد لها أصدقاؤها أو محاموها أو أهلها خلالها أي أثر، وباتوا يخشون عليها في بلد يحكمه رئيس مثل بوتين، المعروف بأنه يحكم بالحديد والنار،
ولا يجرؤ أحد على الوقوف في وجهه. مساندات محلية وعالمية. بعد انتشار خبر ما فعلته الصحفية التي تبلغ من العمر 44 عاما، والتي قالت إنها عبرت عن رأيها بالحرب لأنها تشعر بالخجل من أن بلادها تحارب جارتها، ذاع صيت الصحفية وبدأ الناس بالبحث عن اسمها والمعلومات عنها، وتسارع الجميع للتعليق على صورتها الشخصية على حسابها في فيسبوك، والتي ترتدي فيها قلادة تمتزج فيها ألوان العلمين الروسي والأوكراني، ليصل عدد التعليقات على الصورة إلى أكثر من 50,000 تعليق من حول العالم، جميعها تشيد بشجاعة الصحفية وتشكرها على إبداء رأيها. فلماذا كل هذا الغضب من أوفسيانيكوفا؟ اسمها مارينا أوفسيانيكوفا، ولدت في 19 من يونيو عام 1978 لأب أوكراني وأم روسية. تخرجت أوفسيانيكوفا من الأكاديمية الرئاسية الروسية للاقتصاد الوطني والإدارة العامة عام 2005، لتبدأ حياتها المهنية في التلفزيون الحكومي مع قناة كوبان تيفي، وبعد عدة سنوات انتقلت للعمل في القناة الأولى، إحدى أهم القنوات التلفزيونية الروسية، والتي تمتلك متوسط عدد مشاهدات 250 مليون مشاهدة، وتنطق بما تمليه سياسة الكرملين. وقد عملت مارينا في القناة في قسم تحرير البرامج الإعلامية، ولا علاقة لها نهائيا بما يذاع على القناة من نصوص، بل تقتصر وظيفتها على ترجمة خطابات السياسيين الأجانب والشخصيات الكبرى في الدولة إلى اللغة الروسية. ويشهد جميع أصدقائها وزملائها أنها لم تحب السياسة يوما، ولم تدخل في نقاشات سياسية أو تتحدث في مجال السياسة، وكل اهتماماتها كانت تنصب على تربية الكلاب، إذ تربي مجموعة كبيرة من الكلاب تبرعت بجزء منها عام 2021، كما أنها لها اهتمامات بالسباحة التي خاضت فيها منافسات جماعية في شبابها. وقال زملاء لها أنهم فوجئوا بتصرفها الأخير لأنهم لم يسمعوها يوما تتكلم في أمور سياسية. وعندما احتجت الصحفية الروسية كان ذلك أثناء دوامها الرسمي. وقد خرجت الصحفية أيضا في فيديو مسجل نشرته على حسابها الشخصي تقول فيه إنها تشعر بالخجل بسبب ما يحدث، بينما عدت الحرب الروسية الأوكرانية جريمة، وألقت المسؤولية عما يحدث على عاتق رجل واحد بحسب كلامها، وهو الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. الإليزيه يفتح أبوابه للصحفية. ما فعلته الصحفية الروسية التي لقبتها الجماهير بالصحفية الشجاعة أوصل اسمها ليس فقط إلى الشعوب والعامة، بل دخل اسمها ردهات القصور الرئاسية في الدول الكبرى، حيث أشاد الرئيس الأوكراني فلاديمير زيلينسكي بخطابها وفعلتها، وشكرها على ما وصفه دورها في نقل الحقيقة، وقد خصها في جزء من خطابه قائلا: وبشكل شخصي للمرأة التي دخلت استوديو القناة الأولى مع ملصق ضد الحرب. بينما وصلت أصداء فعلة الصحفية إلى الإليزيه الفرنسي أيضا، إذ أعلن الرئيس إيمانويل ماكرون أنه على استعداد لمنحها الحماية القنصلية الفرنسية، وأنه سيطلب ذلك من الرئيس الروسي فلاديمير بوتين شخصيا. في المقابل انتشرت أخبار على أن الرئيس الروسي أوعز إلى السلطات المختصة بتطبيق القانون الجديد على الصحفية، والذي أبرمه بعد بدء الحرب الروسية الأوكرانية، ويقضي بمحاسبة كل من ينشر معلومات عن الحرب لا تتوافق مع الرواية الروسية الرسمية، وقد يواجه عقوبة تصل إلى 15 عاما. عمليا اكتفت المحكمة الروسية بتغريم الصحفية ب30,000 روبل، أي ما يعادل 280 دولارا، لكن الجميع يتحدثون عن أن ما ينتظرها من بوتين أكثر من ذلك بكثير، فمن المعروف عنه أنه لا يسكت على فعلة كهذه. هكذا مرت هؤلاء النسوة في حياة فلاديمير بوتين، ولم يكن مرورهن مرورا عاديا، بل أثرن في حياة الرئيس الروسي وأثر هو في حياتهن. فما رأيك بقصصهن؟ وهل تعرف نساء أخريات ارتبطت أسماؤهن بالدب الروسي؟